كلشي في هذا الزمن ديالنا كيعاني من التوتر، من الارق، من الاكتئاب، من الاعصاب، من التوتر الحاد، يعني الضغط ديال الحياه والاولاد وهاد الشطنه اللي ولات كثيره بزاف. غادي نعطيكم واحد المشروب كيرخي وكيهدن، ما عندوش اضرار وزوين بزاف بزاف بزاف، كيسميوه مشروب السعاده. هذا المشروب البنات غادي يحسسكم بواحد السعاده لا مثيل لها. يستعملوه الوليدات الصغارين وحتى الرضع ممكن اننا نعطيه اليوم بهذه الطريقه اللي غادي نذكر في فيديو. الا كان ولدك مشيبك ما كينعش الليل كامل كتبقاي فايقه، النعاس ديالو قليل عليك، بهذا المشروب هذا اللي غادي تشوفيه معايا اليوم راه غادي تهناي بواحد العشبه اللي واعره يا البنات وزوينه بزاف. واحد المشروب اللي لذيذ ممكن انكم تحليوه بالعسل وردوا عليا الخبار النتائج اللي غادي تكون واعره بزاف. لايكيو الفيديو، نبداو على بركه الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني وأخواتي الكرام، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد وموضوع جديد طبعا غادي يعجبكم. كطلبوني عليه بزاف، سمحوا لي طلتوا عليكم. هذا وين جا الوقت وهذا فين كتاب باش غادي ننزل لكم هذا الموضوع اللي فعلا تيستحق المشاهدة وفعلا تيستحق أننا نعيروه اهتمام. بزاف ديال الناس يعانيوا من الأرق، من الاكتئاب، من الوسواس، من قلة النوم. بزاف ديال الناس كيبقاو يحسوا بواحد الحزن شديد. انا غادي نعطيكم الاعراض باش تفهموا نتوما واش عندكم هذا المشكل، واش يمكن لكم ديروا معنا هذه الوصفه وهذا العلاج الفعال باذن الله سبحانه وتعالى. لان هذه الاعشاب اللي غادي نعطي لكم اليوم او هذه الوصفه المتكونه من 3 اعشاب فقط راها كتعالج لنا هذا المشكل هذا بصفه جذريه. يعني لا داومتي عليه تتحسي بواحد الشعور ديال السعاده، وواحد الشعور ديال الاسترخاء، وواحد الشعور ديال الراحه نفسيه يعني لا مثيل لها، وغادي تحسوا بالفرق من اول يوم. هذه العشبه يعني اللي غادي تكون كعنصر اساسي في هذه الوصفه هذه راه كيستعملوها يعني في الادويه المصنعه اللي تتباع في الصيدليات كعلاج كما قلت لكم الاكتئاب والمرض ديال الاعصاب الشديد والحاد. الناس اللي عندهم هذا المشكل هذا وكنستعملوها حتى الوليدات الصغار. اجمل حاجه في هذه الوصفه هذه اللي عندها شي وليد ما تينعش. تنعرف بزاف ديال الاخوات يعني بزاف اللي عندهم وليداتهم صغارين كينعسوا ليهم الثلث ديال الليل وتيبقاو معاهم محنين. هاد الوصفه ما غاديش تاخر الذكاء ديالو او النمو ديالو او غادي تكلخو او لا شي حاجه، وفي نفس الوقت راه هي مزيانه. هذه بالنسبه للصغار. بالنسبه للكبار ما عندهاش اضرار نهائيا، وكنتمنى انكم تلقاوها. يعني غادي نعطيكم 2 ديال الاسماء تقريبا او 3 باش نتوما تساراو عليها، وغادي نعطيكم الاسم العالمي ديالها باش تسولوا عليها وتلقاوها. لان صراحه ما كتبغيش تلقى بالزربه، كتكون فقط عند هذوك العطاره الكبار. بلا ما نطول عليكم اخواني واخواتي غادي ندوزو مباشره للوصفه. وقبل ذلك كنطلب منكم ابوني فلاشي اللي اول مره كيشوفني، نديروا واحد الحمله باش نوصلوا ان شاء الله المليون ابوني. علاش لا؟ الفضل تيرجع الله سبحانه وتعالى وليكم طبعا، لان المحتوى تيعجبكم، واما ما كناش غادي نوصلوا لهذا النيفو اللي وصلنا ليه دابا. كما قلت الفضل كيرجع لربي سبحانه وتعالى وليكم. ما تنساوش انكم توصلوا هذا الفيديو هذا بزاف ديال اللايكات. كنشكر كل واحد كيسول على ولدي كيفاش بقى. شكرا لكم بزاف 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 على الدعم ديالكم والتفاعل ديالكم والحب ديالكم والدعوات ديالكم. الاخوان والاخوات اللي كيسولوني على الدواء ديال العينين مازال كنصاوبوه، اللي مازال بغاه غادي يتواصل معنا على هذا الرقم ديال الهاتف اللي غادي يبان لكم ان شاء الله هنا، وغادي يصاوبوا لكم ويرسلوا لكم وكيطلب منكم دعوات خير. ندوزو مباشره للوصفه. بالنسبه للاعراض اخواتي كيفاش غادي ديروا تعرفوا بانه عندكم هذا المشكل هذا وخاصكم ديروا معنا هذه الوصفه. الناس اللي كيكونوا يعني في كل وقت راهم كيحسوا بواحد الحزن، يعني بحال ما نعرف شنو خاصهم، هما راه متوفر لهم كل شيء، كيبقاو يحسوا بواحد الكآبه، والقلب راه هو ما مرتاحش، البال ديما راه تيسها، تيبقى تيسها، تيقولوا ليه الناس سبحان الله هذا باش يفيق. بحال هذوك الناس هذاك مثلا مثال ثاني هو انه كيمشي مسكين كيخدم النهار كامل وهو في تماره، ماشي عيان يعني مهدود، ماشي ضل مسرح، كيمشي للفراش ديالو يبغي يتكا باش ياخذ واحد القسط من النوم وينوض عاوتاني كيبقى كيتقلب، بحال فيه الخوف، بحال فيه الفزع من شي حاجه، التفكير ديالو متشتت، ما كيلقاش الراحه ديالو، ما تينعس كما قلت في الثلث يا في الليل الثلث ديالو عفوا. بحال هاد الناس هما اللي غادي يديروا معنا هاد الوصفه هذه. وكما قلت الوليدات الصغارين اللي تيكونوا شويه مشطونين مره نعطيوه اليوم، وغادي نوريكم الطريقه بالنسبه للكبار وبالنسبه للصغار بيان سور باش نتوما تعرفوا كل حاجه كيفاش كتستعمل. حتى الناس اللي عندهم ديك الخلعه وديك الفجعه وديما هما خايفين ما كيقدروش ينعسوا، حتى هما يديروا معنا هاد الوصفه هذه ويقدر كلشي يديرها.
كلشي يقدر يدير هذه الوصفه هذه الا الحامله. الحامله انا نوريكم الاعشاب اللي يمكن ليها دير هنا واللي يمكن ليها ما ديرهاش، يعني ممنوع، باش ما يجينيش هذاك السؤال في التعاليق، لان كيجيني صعيب انني نجاوب يعني لا تبارك الله تيكون حتى 1000 تعليق حتى 1000 سؤال باش نجاوب على كل شيء. ولذلك تنقول لكم سمعوا معايا الفيديو مزيان، راه تيجوني اسئله كاينه في الفيديو نفسه. بالنسبه للحامل لا المرضع ممكن انها دير معنا الوصفات في هذه الوصفه هذه اللي غنتكلموا عليها عفوا، ولكن بالنسبه للناس الاخرى كلشي يمكن يديروا، اللي صغير واللي كبير راه ما كاينش اشكال وما عندهاش اضرار وزوينه. وبزاف ديال الاطباء وبزاف بزاف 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 ديال الناس اللي هضروا عليها وداروا عليها تحاليل، يعني كما قلت لكم وكتصنع منها ادويه غاليه الثمن، وراه المفعول ديالها زوين وسحري، وكتحسي بواحد الاسترخاء وكتحسي بواحد النوع من السعاده وكتحسي براسك راكي فرحانه بداك الشيء اللي عندك. راه كما قلت لكم في بزاف ديال الفيديوهات الرزق ماشي هو الفلوس فقط، راه هو الفلوس غير حاجه من هذوك الارزاق، انما الرزق راه في الصحه، في الاولاد، في الاحباب، في العائله، في الوالدين، في البصر. بزاف ديال الارزاق عطيهم لنا الله سبحانه وتعالى، منهم الوجود ديالنا ومنهم اننا مسلمين. الحمد لله على نعمه الاسلام، والحمد لله اللي خلقنا على هذه الفطره هذه. المهم بلا ما نطول عليكم غادي نوريكم دابا، المهم انا شرحت لكم غادي نوريكم دابا الطريقه. غادي تاخذوا البنات البابونج. البابونج ها هو كما كتعرفوا راه كلشي عارفوا عنده اسم واحد، يعني بلا ما تسولوني اشنا هو البابونج راه معروف، فتخدمت معكم به بزاف ديال الوصفات، مثلا اننا كنصبغوا به الشعر ديالنا بالاشقر، يعني راه فت هضرت لكم عليه وزوين بزاف كيقوي الزغبه مثلا للشعر، هضرت معكم عليه بزاف ديال المواضيع من غير الشعر. عنده هذه الفائده ثاني هو انه تيرخي الاعصاب، ما تيخليش بنادم معصب هكا ومستريسي. على العموم غادي ناخذوا منه ملعقه، غادي نجيبوا الزعتر هذا اللي يكون مزيان، تكون الريحه ديالو باقي جديد، راه الوقت ديالو دابا البنات، جيبوه ويبسوه عندكم في الدار. ها هو البنات غادي ناخذوا منه معلقه. بالنسبه للعشبه الاخرى الثالثه، بالنسبه للعشبه الثالثه كما قلت اخواني واخواتي وهي عشبه القديسين. هاد العشبه هذه الا عرفتي الفائده ديالها راه ما تخطاكش من الدار، يعني غادي تولي عندك شي حاجه اللي هي ضروري انها تكون في الدار، مزيانه للوليدات الصغار، مزيانه للمغاص اللي تيكون عندهم في المصران، مزيانه المشكل ديال الستريس كما قلت والاعصاب، وهذاك بنادم اللي كيكون يعني القلب ديالو تيتحك، راه هي الحل. عشبه القديسين تتكتب عشبه القديسين ومعروفه عالميا بهذا الاسم. كاين اللي كينعتها بعشبه الرحمن، يعني عندها اسمين هما اللي شانئين بزاف ومعروفين بزاف كما قلت عالميا، هما هاد الاسمين هادو. راه عندها اسماء اخرى مخربقه شويه ولكن هادو واضحين وتنستعملوهم في العالم العربي ككل، يعني ماشي ما غاديش تلقاوها في تونس او في الجزائر او في مصر او في سوريا، او المهم العالم العربي كامل راها موجوده باسم عشبه القديسين. انا ما لقيتهاش لان حدايا واحد العطار صغير هنا، ما كفانيش الوقت باش نجيبها ونصورها لكم، غادي نحاول نصورها لكم ونحطها لكم في المنتدى ان شاء الله، وغادي نبدا نحط لكم فيديوهات قصارين تنتمنى انكم تفاعلوا معهم. بالنسبه لهاد الاعشاب بثلاثه البنات الا زدتوا عليهم العشبه ديال عصا سيدنا موسى راه غادي تكونوا درتوا واحد الوصفه اللي لا مثيل لها، مزيانه بزاف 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 بزاف، يعني اكثر من اللي تخيلوا وردوا عليا الخبر، لان معروف يعني الفوائد ديال العشبه ديال عصا سيدنا موسى مخيره بزاف. على العموم غادي ناخذوا معلقه من البابونج تكون كبيره وعامره، وغادي ناخذوا عاوتاني معلقه من الزعتر. كتحسي بواحد الاسترخاء، يعني بنادم الا دار بلا ما يكون عنده اكتئاب، بلا ما يكون عنده هذا المرض هذا اصلا كيتعالج عليه، كتضلي عندك واحد النهار تخو شارجي عامر بزاف بزاف بزاف، معليش انك ديري هذه الوصفه هذه بالليل باش تنعسي واحد النوم عميق وكتنعسي بحال شي بيبي. المهم غادي ناخذوا هاد المكونات اللي هما ثلاثه هنايا وقلت ربعه. عصا سيدنا موسى انا نوريها لكم بالنسبه اللي ما عرفاش، راها يعني معروفه، كنستعملوها في ليبات، كنستعملوها في المطبخ المغربي، كنستعملوها عاوتاني في بزاف ديال الحوايج. انا وريتها لكم كيفاش كنستعملوها حتى الالم ديال القدمين، الناس اللي كيعانيو من الالم ديال القدم راها مخيره بزاف، وتشاركت معكم بزاف ديال الفيديوهات بها، انا غادي نوريها لكم. غادي ناخذوا هنايا واحد الكاس ديال الماء يكون يعني هانتوما شوفوا البخار، يعني يكون مغلي جدا مغلي جدا لاقصى درجه، وغادي نخويوه عليها وغادي نغطيوهم واحد الفتره. تبارك الله الريحه ديال البابونجه البنات هنا الله اكبر، شي حاجه زوينه زوينه بزاف. من بعد غادي نخليهم ونغطيو عليهم بحال هكا واحد المده ديال 10 دقائق.
ها هي بنات هاد العشبه اللي قلت لكم ديال عصا سيدنا موسى راها معروفه كما قلت لكم. انا كنجيبها خضراء وكنيبسها عندي النيت في الدار هكا قبيطات وكنعلقها حتى كتيبس. على العموم بنات غادي نشدو منها 2 وريقات لكل مره. ما قدرتيش ديري غير وريقه راه ما عندهاش اضرار، يعني راه هي من منفعاتك ما غاديش تضرك. غادي ناخذو كما قلت 2 وريقات نغسلوهم ولا نمسحوهم مزيان وغادي نديروهم في الكاس، وكما قلت غادي نشدوها البنات وغادي نغطيو عليه هاك صافي. وغادي نخليوه واحد 10 دقائق، يعني بزاف 10 دقائق الا كان الحال بارد ثاني بزاف الجو بارد غادي نخليوه غير شويه ونصفيوه ونشربوه بالصحه والراحه. بالنسبه للناس اللي عندهم هذا المشكل الكبير غادي يشربوا 3 الكيسان في النهار. الناس اللي عندهم الاكتئاب الشديد والحاد والتوتر وبزاف يعني لواحد الدرجه اللي كيشربوا الادويه غادي يشربوا 3 الكيسان. الناس اللي غير شويه ستريس ديال الخدمه والوليدات والضغط ديال الحياه غادي يديروا فقط كاس من الليل ملي تبغيو تنعسوا. بالنسبه للوليدات الصغار غادي تعطيهم واحد الكاس صغير، يعني غير صغيور ديال هذا المنقوع ديال هاد الاعشاب اللي هما 4 البنات، عقلوا 4 غادي تبقى تعطيه. بالنسبه للصغيور كاع غادي ديري ليه 2 معالق في البيبرونه، بمعنى في البيبغون ديال الحليب غادي ديري ليه غير 2 معالق منه، ولكن يكون كيما هكا كيما صاوبتي الراس كتزيد منهم 2 معالق مصفين ضيفيهم ليه البيبرون وعطيه يشرب بالصحه والراحه. وغادي تشوفي كيفاش غادي يولي ولدك غادي يولي يعني يلعب في القياس وينعس في القياس بدون اضرار. كنتمنى ان لا فيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم وتكونوا استفدتوا منه ان شاء الله باذنه، ونكون فدتكم ولو بقليل. تهلاو ليا في راسكم، كنبغيكم بزاف، دعموني باللايكات، والى اللقاء الى فيديو قادم بحول الله.